بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين، برعاية من قبل سماحة المتولي الشرعي للعتبة الحسينية المقدسة الشيخ عبد المهدي الكربلائي دام عزه. قمنا بافتتاح اليوم وبحمد الله مركز الإمام الحسين عليه السلام الثقافي في باكستان. هذا المركز الذي إن شاء الله سيكون منارة للإعلام الحسيني وانطلاقة جديدة في باكستان لنشر ثقافة أهل البيت عليهم السلام وثقافة الإمام الحسين عليه السلام. طبعا نود الإشارة إلى أن هذا ثاني مكتب يتم افتتاحه رسميا لقسم الإعلام خارج العتبة الحسينية المقدسة. طبعا بالحقيقة الأمانة العامة للعتبة الحسينية المقدسة هي دائما ساعية للمشاريع الثقافية، المشاريع العلمية، المشاريع الخدمية، المشاريع الطبية، سواء في داخل العراق أو خارج العراق. اليوم واحد من أكبر المشاريع التي تهتم بالبعد الثقافي، البعد الإعلامي، تم افتتاحها هنا في إسلام آباد. هذا يأتي لفتح أذرع التواصل مع المجتمع، إيصال رسالة الحسين، التواصل معهم بشكل مباشر. كل هذه الأهداف هي أهداف هذا المركز الكبير إن شاء الله. بالتزامن مع افتتاح مكتب الإمام الحسين في مدينة إسلام آباد، انطلقت وللمرة الأولى فعاليات اكتب اسمي فأنا الحسين، التي شارك فيها العديد من محبين أهل البيت عليهم السلام في مدينة باكستان، حيث شارك العديد من محبين أتباع أهل البيت عليهم السلام بأناملهم بخط اسم يا حسين